So yes guys، انا مع ال makeup artist لبنانية هيام Beauty حبيبة قلبي. فحاليا رح تعمل لي ميك اب عروس لانه عندي مناسبة اليوم وحابين نبدع بالميك اب. Hi هيام. Hi حبيبتي. متحمسة؟ كثير. شو رح تعملي لي؟ ميك اب كثير حلو كالعادة. رح يعني نعمل smoky eyes. Smoky eyes. رح تعملي لي ايلاينر حلو. مثل ما رح بدك. تشقلي لي وجهي كله. حاوليني لبنت، يلا. شوفوا لي ما شاء الله الميك اب، شوفوا لي جمال العيون. اسمعوا guys، هيام الرقم الصعب، ملكة الدورات، ملكة الدورات بتركيا. لكل بنت معنية تعمل دورة ميك اب نحت للوجه باختصار، هيام هي الرقم الصعب. رح لكم tag لصفحتها مع رقم التليفون. يجنوني لوني.